أشياء قديمة. في البيت لي صدف وموج البحر، رأس محارب في الرمل، أوسمة من الفخار والعاج القديم، وشعر عمات العجائز في ديال البرد. كنت أخاف من أشكالهن، وكنت أخشى أن يرين ملامحي وأنا صغير أشبه الدورية. رائحة السقصل والزرازير التي كانت تهاجر في غيوم من بعيد، أسمع الدنيا ترتب لي مكانا ما. وفي البيت احتميت بذكرياتي، كلها تقف العشية بين مرآتي ووجهي. ما الذي ما زال في قلبي ورأسي حول هذه الأرض، حول مدينتي ورفاق ضرب الطيبين؟ وحين أهدأ لا أرى شيئا سوى نفسي وظلي والمكان وما تبقى لي هنا. وهنا الكثير من الذي لا بد من تفسيره يوما بيوم.